نصر. عيونه الزرق. ابو شاهين قصدك اغار لو شنو؟ ترى صار ثاني مرة تسويها. لحظة. ناصر. كنت احكي وياك ابو شاهين. عيونه الزرق. Je t'aime mon ami à toi merci beaucoup à tête énormément. يلا، شنو يعني هذا؟ بالفرنسي يعني احبك، ما اقدر بدونك حبيبي. الله. وانا رجل قنفه هنا لو شنو؟ صار مرتين راح تسوي. اقول لك اياها بالروسي. ترى دا احكي وياك يا ولد. الرائد. شنو الرائد. ابو نهار؟ انا ولا ابو شاهين؟ اي دا اقول أنا- لك شو ما معتبر وجودي، شو دا احس؟ لا، ابو شاهين يا اخي، لو سمحت لو سمحت. رائد. حب الطرف الثالث اللي انت كلمت عنه. رائد، tu es очень красивая мама mia. هذا فشار لو شنو؟ ايه، لا تغلط لو بالروسي. سمحت. بالروسي. لا. شنو معناها؟ يعني الحياة بدونك جدا صعبة. الله اكبر، رضيت عليك خلاص. ابو شاهين. بالالماني ich kann nicht ohne dich، verstehst du was ich meine؟ يعني؟ يعني ما اقدر بدونك، تفتهم علي ايش قاعد اقول؟ طيب ابو شاهين، ممكن تسمعني؟ فدوى روحك ابو باع. زو يا العراق. بالعراق انا ايش راح اجاوبك؟ ما بالعراق يعني حتى من انا واحد اجاوبك مو انت. من واحد يحب وحده بالعراق، تدري شو يقول لها؟ هسه انا عوف الوحداني، انا بدي اجاوبك بالعراقي. يقول احبك. جلطني جلطني والله. بس يلا. كاظم الساهر يقول احبك سيدتي. ايش بيها احبك؟ سالفتي ايش سالفتي. بيها احبك؟ مو حلوة؟ ابو تحس شاهين. تحس بيها ملح. لا. طيبة. ابو شاهين، حلوة. شوخانا أحبك. شاب شوخانا شاب شوخانا بشيشانو بكيشانو. شتوري خوبي. شوخانا بحشا حسينا بانوشانو. احوال شمو خيل قهوشك كشندي طاب الكروكه مندي طاب الكراته كورة في الاندي وندي اندي. والله اثنين كذاب بنت والله. شلمانا شنمانا سنمانا سنمانا. إيه. هو قاعد يشتغل لنا كذا، يشتغل لنا كذا. Seni çok seviyorum. بالله اثنين كذاب. Ben Allah'ım hasret ölüm. Ne oldu abi, ne yapıyorsun Allah aşkına? Seni seviyorum orient oğlum. Öyle mi? كبير ابو نهار. ما عليك ما عليك، اصمل معاه انا. اي والله. شيخانا بس يكونا شيخانا بس انا بنا عندما رايتك رايت الكون كله، عندما رايتك رايت الكون بابا. كله. كبير، راح افارقه هذا، راح افارقه. سنيقه سنيقه ابو شيخانا سنيقه. اخير يوم، اخير يوم للبئر باكر ماكو. ها رايد، ماشيين بكره؟ اي والله، بعد ما بيها.